نوال من وجدة. اهلا صباح الخير. صباح النور نوال. اهلا وسهلا فيك لالا، صباحكم مبروك. مرحبا. إن شاء الله. مرحبا. بغيت نعطيك واحد لاطاخت كتقدم دافئ ولا هكا العشيه مع في هذه الايام تاع البرد. لاطاخت لاطاخت بخيزو لا كريم باتيسيير. لاطاخت بخيزو ولا كريم باتيسيير. غادي نحتاجو لاباط 4 تاع الدقيق. 125 غرام زبده. بلاصه لالا نوال، 4 دقيق 125 غرام زبدة، جوج بيضات، جوج بيضات، خميرة الحلوة، خميرة الحلوة، معلقة كبيرة عصير الليمون، معلقة كبيرة عصير ليمون، واحد المعلقة ولا جوج تاع سنيدة، معلقة ولا جوج سنيدة. العجينة هذه لاباط بحال اون باط بغيزي، غادي نعجنوا الزبدة مع البيض والسنيدة ونزيدوا الدقيق ونجمعوا ديك المعلقة ومعلقة تاع العصير تاع الليمون ونخليوها جانبا. غادي نصايبوا نكرطوا واحد تقريبا كيلو لا روب تاع خيزو، نكرطوا في كرطة رقيقة. نكرطوا شي كيلو لا روب خيزو ونزيدوا مع السكر على حسب الذوق، كاين اللي كيبغي الحلاوة كاين اللي ما كيبغيش، 4 ولا 5 تاع المعالق تاع سنيدة. سكر حسب الذوق. واحد الكاس تاع ونطيبوها بواحد الكاس تاع العصير تاع الليمون. نطيبوها بكاس عصير ليمون. نخليوها فوق النار على نار مهيلة قبل بنادم ما يبدا يوجد في هاد لاطاخت يطيب هاد خيزو، باش تكون اللي توجدي لاطاخت تكون هي بردت. تتعسل حتى ما تبقاش فيها نقطة تاع داك العصير. نعم. لاطاخت ديالنا، وغادي نعطيك لا غوسيت المقادير تاع واحد لاكريم باتيسيير. نسيترو حليب. هذه بالنسبة لاكريم باتيسيير. بلاتي لالا نوال باش نقيدو الوصفة. نسيترو حليب. نسيترو حليب. 3 أصفار تاع البيض. نسيترو حليب وثلاثة أصفار بيض. 3 تاع لافاني. 3 فاني. 3 المعالق كبار سكر سنيدة. 3 المعالق كبار سكر سنيدة. وجوج معالق كبار دقيق. جوج معالق كبار دقيق. غادي نخلط كل شيء هاد الشيء، نكونوا طيبنا لاباط بغيزي ديالنا، نكون طايبه كاع نورمال الطياب كامل ديالها ماشي نص طيبه. نحطوها نفرشوا فوق هذاك خيزو اللي يكون تعسل وطاب، ونعاود نخوي فوقها هذيك لاكريم باتيسيير من الفوق. وفي التقديم نديروها تبرد كتكل بارده بزاف. كتبقى علاش قلت لك كتقدم بحال ديسير ولا هكا العشيه في هاد ايام الصيف. وكنرشوا عليها التزيين، كنرشوا شويه تاع اللوز كلهم محمرينو ومهرمشينو غير بالقشور ديالو. وكنرشوا فوق هذيك لاكريم باتيسيير، كتجي رائعه دنيا اختي. وبالصحه والراحه. نعم لا الصحه يا لاله، تبارك الله عليك. وكنشكر كل الناس اللي كيتسلوا واللي كيستمعوا لنا واللي